وتشوفون لقائد الأمة وحبيب الأمة القائد الإمام السيد الصادق الصديق. أكبر ولله الحمد. الله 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 أكبر. أخواني وأخواتي، أبنائي وبناتي، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. وبعد هذه الوجبة الدسمة والمفيدة التي قالها الحبيب الأمين العام، أنا ماشي أديكم حاجة إن شاء الله تهضموا بها. لو زول قال لكم في جماعة قايد الفكر وقايد التنظيم وبتتخذ قراراتها كلها بإجماع مؤسساتها، وهي الأولى في تقديم المبادرات والأنشطة الداخلية والخارجية، إذا في زول قال لكم ده زمان عندنا غلوطيات بيسألوا الزول دخل القش ما قال كش، ده شنو؟ ده الظلم. هسه الصفات دي تنطبق على ياتو جماعة حزب الأمة. لو زول قال لكم جماعة تنطق في قراراتها كل يوم يعطي ويسلب لا منا ولا كرما، يقول الزول ده نحن ما بنفاوض إلا في الأمن، وبعدين يتضح أنه فاوض في البترول، ويقول برميل واحد من براميل الجنوب ديل ما دام الناس الهسه في الجنوب موجودين ما بمر، وبعدين يوقع اتفاق لازم يمر، ويقول ما بنفاوض أصلا قطاع الشمال، ويلقى أنه يوافق على القرار 2046 اللي هو لازم يفاوض، ويقول ما بنوافق على القرار 2063. بالمناسبة القرار 2063 ده مهم لأنه ده القرار بتاع إلقاء القبض على كوني بتاع جيش الرب. وطبعا تقرر أنه أنمد الأمم المتحدة في دارفور تتعاون مع أنمس الأمم المتحدة في الجنوب للقبض عليه. النظام في الأول يقول لا وبعدين يضطر يوافق. إذا في زول قال إنه نحن ما بنرضى إلا 36 دولار خدمة للبرميل ثم يوافق على أقل من 3. إذا في زول قال لك في الغلوطية ده المنوم. نحن بين نهجين، نهج مصمم واعي متجه نحو السلام العادل الشامل للسودان، ونهج مضطرب بيعيش رزق اليوم باليوم وكل يوم يعتر. ديل نهجين للأسف الشديد في السودان طريقان شتى مستقيم وأعوج. المدهش أن صاحب الطريق الأعوج ده يجي يقول لصاحب الطريق المستقيم تعال لم معانا. كيف يعني حاجة مستحيلة وما معقولة. نحن دلوقتي عندنا كلام واضح جدا. أنا أقول لو أن استمر هذا النظام بسياساته وقياداته الحالية السودان مبشر بالتمزق والتدويل. وأقول أن العمل للإطاحة بالقوة باعتبار أننا نحن نفكر بأسلوب آخر سيؤدي لنفس النتيجة. الصحف الصفراء المأجورة
تنسى الكلام الأول وتجيب الكلام الثاني. بس بالضبط زي ما قال أبو نواس: ما قال ربك ويل للأولى سكروا، بل قال ربك ويل للمصلين. يبتر الكلام تعظيما وتفخيما للذات. أنا عايز أختم كلامي بأن أقول: نحن في هذا الشهر المبارك عايزين نجدد العزيمة. العزيمة لشنو؟ العزيمة للآتي: نحن طارحين مشروع خلاص للوطن. خلاص الوطن زي ما حصل في عدد من البلدان. جنوب أفريقيا 1992، في كل الدول اللي سقط فيها النظام الشيوعي، شرق أوروبا، في شيلي، في أمريكا اللاتينية، في كل البلدان دي الحصل أنه في مرحلة معينة من الضغط الشعبي والضغط الخارجي النظام امتثل لذلك وخططوا خريطة طريق لنظام جديد. نحن طارحين الآن مشروع واضح. هذا المشروع هو تخطيط لنظام جديد. إذا كان القوى السياسية كلها، وبالمناسبة نحن بنخاطبها كلها، الحاملين سلاح والما حاملين سلاح، بنخاطبها كلها للاتفاق على هذا الطريق الواضح الواحد البين. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. حصل ده نحن متأكدين حيلتف حوله كل أهل السودان وحتدعم القوى الدولية. نحن دايرين من القوى الدولية شنو؟ ما دايرين يجونا بالجيوش، ولا دايرين منهم تأييد أكثر من يقولوا الآتي: يا سودانيين، إحنا بيننا وبينكم دين، وبيننا وبينكم تعاون اقتصادي، وبيننا وبينكم دعم، بيننا وبينكم عقوبات اقتصادية. إذا أنتوا وحدتوا كلمتكم في سلام عادل شامل وفي تحول ديمقراطي كامل، نحن مستعدين نتعاون معكم، وإلا لا. يقولوا كلام واضح زي ده: نحن معاكم إذا كنتم في طريق نجاة بلدكم. ولكن ما عايزين منهم أكثر من الكلمة دي، وإحنا هسه بنخاطبهم كلهم عشان يقولوا الكلمة دي، بس كلمة واضحة: نحن مستعدين ندعم مشروع التحول الديمقراطي الكامل والسلام العادل الشامل في السودان، وبنعتقد أنه ده أقصى ما نريد منهم. ومن الآخرين إخواننا حملة السلاح، نحن بنخاطبهم وبنقول لهم: يا إخواننا، أنتوا شهرتوا قضيتكم، خلاص انعرفت، ونحن معترفين، نحن القوى السياسية الشرعية في السودان معترفين بحقوقكم المشروعة، مستعدين نتفق معاكم على مصالح لكم في بلادنا كلها، وتأخذوا حقكم كامل دون أي مساس بوحدة الوطن. ده الشرط الوحيد. إحنا بنكتب تحت وحدة السودان، الباقي كله مستعدين نوافق على ما يستجيب لمطالب أهلنا في المناطق المختلفة. بهذا المنطق نحن بنعتقد بنلم الناس كلهم. أما الناس اللي بيقولوا لنا أنتوا كيف تحاوروا ناس حاملين سلاح، نحن بنخاطبهم عشان نبطل عمل السلاح وعشان نوفق الناس على خيار آخر. أما نحن عندنا صلاحية نتكلم، مؤكد عندنا صلاحية نتكلم. نحن بنمثل الشرعية التاريخية في السودان، نحن بنمثل الشرعية الشعبية في السودان، نحن بنمثل الشرعية الدولية في السودان، نحن بنمثل السواد الأعظم من أهل السودان. لنا الحق نتكلم مع كل الأطراف عشان إحنا عندنا هدف أساسي في إيجاد خلاص للوطن، بعد ما أخواننا الجو عملوا فيه العملية بتاعت جيك حيلة عماها. حقيقة أيا كانت الشعارات اللي رفعوها، جيك حيلة عماها. وطبعا زي ما بقولوا أهلنا في السودان: الما بيعرف ما يدوه يغرف. يكسر الكاس ويعطش الناس، كسر الكاس وعطش الناس. احنا دلوقتي ده الخط الأول، وبنعتقد أنه في استجابة كبيرة له.
الناس اللي في السلطة إذا عماهم الغرض والمرض والمال والسلطة إلى آخره، خلاص ده معناها أنهم حيواجهوا السودان كله مجتمع كيفين. إحنا عايزين الناس كلها تتفق، ده مشروعنا للخلاص الوطني محدد: نظام الحكم، نظام الاقتصاد، النظام الجديد، التغيير في القيادات وكل الأشياء زي دي، الاقتصاد، السلام في جنوب كردفان، جنوب النيل الأزرق، دارفور. وبالمناسبة هم ليه هسه دي ما شايفين الحصل من تغيير في دارفور؟ دارفور دلوقتي القضية ما عادت كما كانت، هم بيحاولوا دلوقتي يحلوا مشكلة دارفور بمنطق قديم. دارفور هسه المنطقة دخل فيها حاجتين جداد: واحد اجتماع القوى الحاملة السلاح كلها، توحيد البندقية، ده جديد ما كان موجود، توحيد البندقية المعارضة ده جديد. الشيء الثاني اللي هم ماخذينه في الحسبان الليلة دي من حوادث الملم لحوادث كتم، الليلة جات ظاهرة غريبة: اشتباك على الهوية الإثنية بين عناصر دارفور ذاتها بالسياسات الخاطئة. فدلوقتي احنا أمام حالة أشبه بالتوتسي والهوتو في رواندا وبوروندي، ده جديد. ده عايز الناس يشخصوا الأمور من جديد عشان يشوفوا الحل لها كيفين، ما يستمروا نحن ما شايفين إلا الموقف سنة 2004 وسنة 2005. على كل حال احنا بنعتقد أنه التوحيد البندقية ده تطور جديد. لهذا الكلام نحن بنقول يا اخواننا احنا بنعتقد القضية انشهرت وانعرفت ومطالبكم عرفت وحددت واحنا مستعدين نتبناها. خلونا نوحد كلمتنا عشان نعمل بالاسلوب السياسي لتحقيق الاهداف القومية والوطنية، وبنعتقد حنلقى تأييد لده. وكمان بنقول الناس اللي بيقولوا نحن نناقش الامور بعيد من الجنوب كلام فارغ. احنا لازم نتفق مع دولة الجنوب، لانه كثير من المشاكل دي جزء من عيوب اتفاقية السلام، واللي بيحاولوا يحلوا المشكلة زي القرار 2046 بانهم يتغاضوا النظر عن المشكلة بين الجنوب والشمال كلام فارغ. لابد ان يضعوا في الحسبان حقيقة انه الاتفاق بين الشمال والجنوب جزء لا يتجزأ من تكملة اتفاقية السلام، وإن لم نكون بنضع العربة أمام الحصان. العربة ما بيجر الحصان، الحصان اللي بيجر العربة. ولذلك لا بد من أننا نكون واضحين في المعنى ده. إذا ده وصلنا للحتة دي كلامنا واضح، كل السودانيين نتفق على يوم نسميه يوم مولد السودان الجديد. اليوم ده كل الناس يتفقوا يملوا ساحات المولد كلها. ذاك مولد الرسول صلى الله عليه وسلم، يبقى ده مولد السودان الجديد. في كل السودان الناس يعملوا على ذلك ويقولوا الاعتصام والمذكرات والإضراب العام دي الوسائل اللي بنحقق بها، الوسائل اللي بنسميها الوسائل القوة الناعمة اللي بنحقق بها أهدافنا. فإحنا أمام إحدى الحسنيين: إما اتفاق شامل لنظام سوداني جديد عادل وشامل وتحول اللي بنحقق بها الوسائل اللي بنسميها الوسائل القوة الناعمة اللي بنحقق بها أهدافنا. فإحنا أمام إحدى الحسنيين: إما اتفاق شامل لنظام سوداني جديد عادل وشامل وتحول ديمقراطي كامل، أو استقطاب أساسي بين الشعب وجلابيه للمطالبة بما نريد. أما العنف والبطش ما بيجيب نتيجة أبدا. هسي أبنائنا وبناتنا المسكوهم وفكوهم ديل كتبوا لهم في سيرة حياتهم، ادوهم في سيرة حياتهم
لأنه دعوة المظلوم لا ترد. فديل أفادوهم صحيح، شبوا شوية يومين ثلاثة، لكن أصله الجود يفقر والإقدام قتال. أصلا لولا المشقة ساد الناس كلهم، الجود يفقر والإقدام قتال. نحن نرحب خرجوا ونقول لهم ده بالنسبة لكم وسام شرف، والآخرين طالب أنهم يطلق سراحهم، لأنه في النهاية هم ما عملوا حاجة، ما عملوا حاجة، لا حملوا سلاح ولا عملوا حاجة فيها عنف. وده الأسلوب اللي احنا ماشيين به. في النهاية احنا دلوقتي بنمثل مجموعة لازم تبتدي تفكر تنظيميا في كيفية اليوم. أصله هو احنا لازم ننظم نفسنا. قام بجماعته قاعد بجماعته. ليه؟ لأنه إما يكون في اتفاق، وحيكون في هذا الاتفاق انتخابات، مش في ظل حكومة أصلا معروفة بالزور الانتخابات، ولكن في ظل حكومة قومية يتفق عليها عشان تضع مقاييس. فإما حيكون في انتخابات دي لازم نكون منظمين عشان نكسبها، لأنه نحن دايرين نفهم أخواننا في السلطة ديل هم دلوقتي عندهم أعداد كبيرة، أعداد يعني سطروها ونالوها بالهوى، لكن في الانتخابات حيشعروا حيلقوا كيف أنهم هم عددهم في السودان قدر شنو. المهم انتخابات عامة حرة لازم نكون منظمين وأقوياء عشان نقدر نكسبها. أو إذا كنا حننظم اعتصامات وكل حركات الجهاد المدني عشان نملى السوح دي برضو بالتنظيم. فنحن دلوقتي لازم نصمم في هذا الرمضان إننا ناخذ عزيمة رمضانية، بأننا نحن ننظم نفسنا، يربطنا خيط يقطعنا سيف. الناس اللي عايزين إصلاح في حزب الأمة أي تقدير عايزين يعملوه ما في مانع، زول مخلد ما في، أي زول يقول الدايرو. إحنا عندنا شرط واحد، الناس يشتغلوا بالمؤسسية. زول يجي يسوي لنا ديريبات قش ما عايزين، لأنه ديريبات القش دي كل المشى فيها طق راسه بالحيطة وجراجة كلهم. ولذلك احنا بدأ الناس يفلقوا رقبتهم ساكت بيطقوا رقبتهم بالحيطة وجراجين. لا، نحن دايرين نقول بوضوح تام يا اخواننا يا اخواتنا يا ابنانا يا بناتنا، اللي عايز اي تغيير يجي. نحن ما عندنا قرار نمليه على زول، ولا اي زول في مؤسساتنا قال اي كلام زول قال يسكت ما في. وانا قاعد احمي هذه الحقيقة. زول واحد قال في اجتماعاتنا كلام بذيء ولا غيره، وبعض الناس بيناشدوه يقول له حيلك ألطف، لكن زول بيقول لزول في مؤسساتنا ما تقول كلامك ما في. ولذلك ما عندنا قشة مرة في الديمقراطية كاملة الدسم عندنا، والمؤسسية كاملة الدسم عندنا. عشان كده الدايرين تغيير، عايزين إصلاح، عايزين تجديد، ما في مانع في داخل الحزب بمؤسساته. أما ناس يسووا دريبة القش ويعملوا ويجيبوا شعارات هنا وهناك، ديل حقوا الناس كلهم يقول لهم لا أبعدوا مننا. ويكون المفهوم يا هدى نحن دايرين المؤسسية تسود. وبالمناسبة نحن عملنا ثورة هادئة، الناس كلهم ما عارفين يتكلموا عن الثورية. احنا عملنا أكبر ثورة في السلطنة الزرقاء. الناس كلها ماشية بمنطقة السلطنة الزرقاء من زمان. القبيلة والطريقة، الزول يروح ولا يموت يخلف ولده ولا تخلف أخوه ولا كده. احنا طورنا أكبر مؤسسة تقليدية، كيان الأنصار، عشان يبقى كيان الأنصار مؤسسي قايم على الشورى، وما فيه أي كلام على الانفراد بأي إنسان، ومن في ذلك الإمام ما في انفرادية. الإمام نفسه منتخب ومسائل، ما في حاجة اسمها إمام مطلق الصلاحية يفعل ما يشاء. حاجة مسألة يمحو ما يشاء العبارة دي
يمحو ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب الله بس، الباقي كلهم دون ذلك. يمحو ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب رب العالمين، دون ذلك لا. على هذا الأساس نحن عملنا الأمر الشورى في كيان الأنصار. دي أكبر قفزة تاريخية، مش الثورية اللي بيعلنوها بعض الضباط ولا بعض الأفندية اللي بيقبلوها كلامات وبعدين يجوا يحققوا عكس ما يقولوا. لا، نحن عملنا أكبر ثورة تاريخية في السلطنة الزرقاء أو سلطنة دارفور. كل دي السلطنات كان مفهوم واحد، احنا غيرنا المفهوم ده وبنعتقد انه دي قفزة ثورية. وهسه نحن بصدد البقعة الجديدة. البقعة الجديدة دي حتكون نموذج جديد لحضارة جديدة إن شاء الله تعم الريف، تبدأ في مدرمان وتنتشر زي ما حصل في التاريخ. أنا في النهاية بشكركم، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يقبل صيامنا وقيامنا، وإحنا بنرحب بضيوفنا الجونا من البلاد الأفريقية. ونحن بنعتقد من رسائلنا اللي ماشيين فيها أننا نشوف كيف نوحد أفريقيا العربية وأفريقيا غير العربية. ونعتقد أنه دي من رسائلنا المهمة لقارتنا الحميمة. والسلام عليكم ورحمة الله.